بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع تصحيح سلسلة تمارين درس أمثلة لتأثيرات ميكانيكية. وصلنا للتمرين 4 من سلسلة هذا الدرس، والنقطة ديالها كتقول: يمثل الشكل جانبه حركة جسم آس فوق سطح خشن. عندنا سطح وعندنا فوقه كيتحرك جسم آس. هذا عندنا هنا سطح خشن. إذا منحى الحركة هو هذا. أولا وجود القوى المطبقة على الجسم آس. إذا الجسم آس أول قوة كيخضعها بما أن الكتلة ديالو غير مهملة هي الوزن P. ثاني حاجة بما أنه كيتحرك فوق سطح فهو كيكون خاضع للقوة R كما شفنا في الدرس. كل جسم في تماس فوق سطح سواء كان هذا السطح مائل أو أفقي فهو يخضع لقوة كيطبق عليها هذا السطح هذا كتسمى R. إذا غنكتبو هنا أولا يخضع الجسم آس ل إذا P وزنه R تأثير السطح. إذا ما كاينش شي حاجة واحدة أخرى، شي نابض ولا شي جسم ولا شي خيط كيجرو ولا شي جسم واحد آخر تماس معاه، إذا هادو هما القوى اللي نطبقوا على هذا الجسم هذا. ثانيا مثل على الشكل المتجهتين المماسية RT والمنظمية RN للقوة المقرونة بتأثير السطح الخشن R ووزن الجسم P. ثانيا تمثيل RT و RN و P. هنا نقلو تبيانة نكتبو هنا بعدا بما أن تماس بما أن السطح خشن شفنا في الدرس بالنسبة للقوى R نذكر بها. قلنا إلا كان التماس ما بين الجسم والسطح كيتم بدون احتكاك كتكون R عمودية على مساحة التماس، وإلا كانت التماس ما بين الجسم والسطح كيتم باحتكاك في هذه الحالة هذه R ما كتكونش عمودية على السطح ولكن كتكون مائلة على المنظمي في المنحى المعاكس المنحى الحركة. إذا هنا السطح خشن كيعني وجود احتكاكات، بما أن كاين احتكاكات R ما غتكونش عمودية على السطح ولكن غتكون مائلة على ذاك العمودي على السطح في المنحى المعاكس للحركة. درت هذا بما أن السطح خشن فإن تماس بين الجسم والسطح يتم باحتكاك، وبالتالي R ما غتكونش عمودية، R غير عمودية على مساحة التماس، غير عمودية غتكون مائلة على المنظمي. هنايا نحاول نرسم التبيانة شوية باعتماد المسطرة باش يبانو الزوايا. نرسم القطعة ديالنا عمودية ليها هو هذا السطح، هذا هو السطح ديال الجسم. هو هذا إذا مساحة التماس هي هذه، مساحة التماس هي هذه من هنا حتى لهنا، هذه هي مساحة التماس. إذا كنرسمو العمودي على مساحة التماس هنا، هذا هو كيتسمى المنظمي. إذا فاش كتكون الاحتكاكات مهملة R كتكون مستنقة مع المنظمي، يعني كتكون عمودية على مساحة التماس، راه كاينة الزاوية قائمة. وفاش كتكون الاحتكاكات غير مهملة R ما كتكونش مطابقة مع المنظمي، كتكون مايلة عليه. هنا تقسم من هذه الجهة ولا تقسم من هذه الجهة. المنحى فين كتميل كنحددو ليه منحى الحركة، هي R كتميل في المنحى المعاكس للحركة. إذا هنا منحى الحركة هو هذا، إذا غنتحدد هنا هذا هو منحى الحركة.
اذا ار في هذه الحاله هذه بما انها تماس الاحتكاك ار غتميل لهذه الجهه هذه، غتميل ما تكونش مطابقه مع المنظمي، غتميل في المنحى المعاكس لمنحى الحركه. اذا ار غتكون هي هذه، نرسموها هنا بالسهم، هي هذه مائل. هذا هو التأثير ديال السطح ار. وشفنا في الدرس بان هاد ار كتفكك لجوج ديال التأثيرات، قوة اللي كتمنع الجسم انه يطيح لتحت وهي كتسميوها المركبة المنظمية ار ان، وكنلقاوها بالاسقاط ديال ار على المنظمي. اذا بغينا الاسقاط ار على المنظمي هذه هي ار ان المركبة المنظمية، وهذه هي اللي كتلعب دور ما كتخليش اللي ما كيمنع الجسم انه ينزل نحو الاسفل. ولا درت الاسقاط على السطح كنلقى المركبه المماسيه هذه ار تي، وكنرمزوا لها ايضا باف، وهذه هي القوه المسؤوله عن الاحتكاك. هذه هي القوه المسؤوله عن الاحتكاك واللي كتعرقل الحركه ديال الجسم. اذا الان رسمت ار تي ورسمت ار ان، شنو بقى لي نمثل؟ بقى لي نمثل الوزن بي. اذا الوزن بي شفنا بان المميزه ديالو نقطه التاثير هي مركز الثقل. اذا هنا نحددوا مركز الثقل اولا، نجيو نبحثوا على نقطه التماثل ديال، اذا هي هذه ها مركز الثقل هنا. اذا الخط التاثير كي داير راسي يمر من مركز الثقل، اذا هو هذا المنظمي هذا تقريبا، المنحى نحو الاسفل، والطول هنا غنمثلو بدون سلم لان ما عندناش الشده. اذا هنا غادي نرسموها هكا، هذه هي بي. إذا الآن مثلنا بي و ار و ار ان و ار تي. السؤال 3 قالك احسب شدة القوة ار إذا علمت أن ار تي كتساوي 3 نيوتن و ار ان كتساوي 5 نيوتن. نسيت حساب ار الشدة. إذا ما نحتاجوش نديرو السهم. قريتو في السنة الماضية وبرهانات فيثاغورس مثلث القائم الزاوية. إذا الشدة ديال القوة راه هي نفسها اللي هي كتمثل الطول ديال السهم في التمثيل. إذا الطول ديال السهم كيمثل الشدة ديال القوة. إذا الطول هذا السهم هذا إلا قدرت نحسبو راه هو شدة القوة ار. إذا إلا جيت لهاد المثلث القائم الزاوية هذا، عندي هاد الزاوية قايمة هنا، اش كتقول قاعدة فيثاغورس ولا مرات فيثاغورس؟ كتقول الطول ديال الضلع الأول أس 2 زائد الطول ديال الضلع الثاني أس 2 كيساوي لنا المربع ديال الوتر. إذا حسب مبرهنة فيثاغورس فإن إذا هذا ار أس 2 هذا الضلع هذا كيساوي هذا أس 2 زائد هذا أس 2. إذا هذا هو باين بأنه هو ار ان، وهذا شنو هو؟ إلا شفتو هذا راه هو هذا هو ار تي. إذا هذا كيساوي ار تي. هذا الشيء يساوي ار غتساوي جذر ديال ار ان أس 2 زائد ار تي أس 2. إذا كتساوي لنا جذر مربع ديال ار تي عطاوها لنا هي 3 نيوتن. إذا 3 ار ان هي 5 أس 2 هي 25 زائد ار تي هي 3 نيوتن أس 2 غتجينا هي 9. إذا غتجينا هي الجذر ديال 34. إذا غنلقاو بأن ار كتساوي، نشوفو التطبيق العادي، حاولوا ديرو التطبيق العادي ديالكم شوفوا على النتيجة. 5.38 نيوتن، هي 5.38 نيوتن. 4 سؤال 4 قالك عبر عن معامل الاحتكاك ك ثم احسب قيمته. إذا شنو معامل الاحتكاك ك؟ شفنا في الدرس ونعاودو نذكر بها. قلنا فاش كتكون تماس ما بين الجسم والسطح كيبداو الاحتكاك ار كتكون عمودية على مساحة التماس، يعني متطابقة مع هذا المنظم مزيان. وقلنا في حالة وجود احتكاكات ار ما كتبقاش مطابقة مع المنظم ولكن كتميل عليه قلنا في المنحى المعاكس للحركة. إذا مالت عليه. إذا فاش مالت على المنظمي دارت واحد الزاوية، دارت معاه واحد الزاوية في. إذا هاد الزاوية هادي في طونجون ديالها هو اللي كيتسمى معامل الاحتكاك. إذا ك راه هو الطونجون ديال في. وكنعرفو في الرياضيات بأن الطونجون ديال شي زاوية شنو هو؟ هو المقابل ديالها على المحاذي. إذا المقابل هو هذا
المقابل ديال الزاويه الفا هو هذا. قلنا هذا شنو كيمثل؟ كيمثل ار تي. هذا المقابل كيساوي ار تي. اذا غاجينا هو ار تي، المحاذي ديالها هو هذا، هو ار ان. اذا توجور كا غتساوي ار تي على ار ان. اذا ار تي شفنا بانها هي 3 و ار ان هي 5. اذا غنلقاو بان كا المعامل الاحتكاك كيساوي لنا القيمه 0.6. إذا هكا حسبنا معامل الاحتكاك وحددنا القيمه ديالو.